وحق دمك يا سيد اللي قتلك مش هيفلت وهعرف هو مين. جريمة غامضة ومجرم يحاول الإفلات بفعلته ومحقق يحاول اكتشاف اللغز. أجواء مليئة بالإثارة والغموض. نحن أمام قضية صعبة لكننا سنحاول حلها مع المحقق، وأولى خطوات الحل تأتي دائما من مسرح الجريمة. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن أفلام التحقيقات. ايش فيك تبغى تشوف؟ يا شباب ايه رأيكم في المكان؟ انا ما شايف اي حاجه. مكان رائع رائع رائع، احسن مكان ينفع يكون مقر لشركتنا الجديدة. لا وايجار قديم كمان، يعني يعتبر ببلاش. الله يرحمك يا جدو. طيب هلأ نحن رح نفتتح شركة إنتاج أفلام. عبود وفر لنا المكان، لازم كل واحد فينا يشارك بشيء بيطلع له نسبة. انت هتكوني المستشارة الفنية لأفلامنا بما انك اكتر واحدة فينا بتفهم في الأفلام. وانا حشارك بمجهودي. يعني اكتب، امثل، اي حاجه ببلاش، يعني حتى لو عايزين ننظف يعني عادي. ايه دام شي السالفه، على المكان هذا خلوا عليه، بغير لكم اياه كامل، العفش بجيب لكم واحد جديد. لا، المكان هيفضل محافظ على قيمته، ده تراث جدي الله يرحمه. امال فين سيد ومتولي؟ يا رب ما يكونوش ماتوا بس. يا سيد يا متولي، من اللي ماتوا؟ يا عبود، عبود رد علينا. منو مات؟ انا كنت عارف عبود يجي من وراه خير، هو عيلته كلها. جده ادانا المكان ده، معناها يا اما في مصيبه يا مقلب. يا سيد يا متولي. في أفلام التحقيقات العنصر الأهم هو المحقق، شخصية مرسومة بعناية، شديد الذكاء ودقيق الملاحظة، يمكنه حل أي قضية مهما كانت صعبة. قدمت السينما العديد من المحققين، ولكن الاسم الأشهر هو بالطبع شيرلوك هولمز. 4 روايات و56 قصة قصيرة فقط هي كل الأعمال الأدبية التي كتبها آرثر كونان دويل عن شخصية هولمز. أصبح شيرلوك هولمز من أكثر الشخصيات الأدبية التي تم تقديمها في المسرح والسينما والتلفزيون عبر التاريخ. في أغلب الأفلام كان هولمز أرستقراطياً، يرتدي قبعة الصيد الشهيرة التي تظهر رسوماتها في القصص، ويدخن أثناء تفكيره في القضايا التي يعتمد فيها على استدلاله المنطقي وتحليله الجيد لمسرح الجريمة. لكن المخرج غاي ريتشي في عام 2009 قدم لنا نسخة مختلفة من شيرلوك هولمز. هذه المرة هولمز ليس أرستقراطياً، وإنما أقرب لرجل الشارع، وهو قادر على التنكر. يمكن أن يصبح شحاذاً في الطريق أثناء مهمته في مراقبة المتهمين التي تثار حولهم الشكوك. والأهم، هولمز ليس فقط محقق حاد الذكاء يعتمد على الاستنتاجات المنطقية وطريقته المبهرة في تحليل الأمور، ولكنه كذلك يمتاز بالمهارات القتالية اللازمة للتخلص من الخصوم. هذه النسخة من هولمز نرى فيها المزيد من العواطف. نشهد دخوله في علاقة حب تجعله يغفل حقائق واضحة ويخطئ كذلك. ليس هذا هو شيرلوك هولمز الذي كنا نعرفه في الأعمال السابقة، هنا هو أكثر بشرية. إلا لك طاوة عبود، إلا لك طاوة. دول مش قطط،
دول سيد ومتولي، تراث جدي، زي الكرسي ده والتليفون ده والتلفزيون ده. ترى التلفزيون والكرسي والتليفون راح يتغيرون، فمعناته القطاوة ما يدخلون المكتب. ما اسمحلكش تقول كده على سيد ومتولي. ما اسمحلكش شنو يا عبود؟ على آخر الزمن هنربي كدايس في المكتب؟ سيد ومتولي في الشركة قبلنا كلنا. شو بقول لك؟ لو دخلت قطوة المكتب أنا من الحين بنسحب من الشركة. تفضل، الحل شنو حسي؟ ما الذي يمكن أن يحدث لو كان شيرلوك هولمز في القرن العشرين بدلاً من القرن الثامن عشر؟ كيف ستكون القضايا التي سيعمل على فك غموضها؟ هذا بالضبط ما حدث في مسلسل شيرلوك الذي أنتجته BBC. هكذا نجد شيرلوك في لندن في عام 2010 يستخدم هاتفه المحمول للبحث عن مواعيد الطيران وأحوال الطقس، وصديقه واتسون يكتب مغامراتهما معاً على مدونة إلكترونية يتابعها الجميع في إنجلترا. استعانة شيرلوك بالتكنولوجيا الحديثة لحل الجرائم بدلاً من أدوات القرن التاسع عشر العتيقة أصبح واحداً من أهم أسباب تميز العمل، وجعله أقرب لمسلسلات التحقيقات الحديثة لكن بشكل أكثر جاذبية. Someone who was old enough to be there at the time of the experiments in 1986. ورغم أن المسلسل يدور في العصر الحالي إلا أنه اعتمد بشكل كبير على الروايات، ولكن بهامش حرية جعل من الممكن تعديل الأحداث والتفاصيل لتصبح مناسبة للوقت الحالي ولتساهم في خلق مساحة من التشويق تجعل الحلقات جديدة للجمهور. النجم الإنجليزي بنديكت كامبرباتش كان مثالياً لأداء دور شيرلوك هولمز من وجهة نظر صناع المسلسل، لدرجة أنه لم يتم إجراء تجربة أداء لأحد غيره. لكن من يقوم بدور والديه؟ هل تصدقون أن من قام بدور الوالدين هما والدا بنديكت في الحقيقة؟ واندا فانثم وتيموثي كارلتون. Are you two smoking? No. فاز المسلسل بجوائز الأمي، من بينها جوائز أفضل ممثل لكامبرباتش وجوائز السيناريو والتصوير والموسيقى والصوت، وهو ما يثبت أن العمل متقن في كل جوانبه. حد شاف سيد يا جماعة؟ بقالي فترة ما سمعتش صوتنا ونوته. فين سيد يا متولي؟ يا متولي سيد فين؟ عم عبود لقينا القط سيد مقتول تحت. حقك هيرجع يا سيد، وهعرف مين المجرم اللي عمل كده. حسب البصمات. لحل قضية ما لابد أن تفكر مثل المجرم، لكن ماذا لو كان المجرم مجنون؟ أعرف واحداً قال: إذا كنا نريد أن نعرف كيف يفكر المجانين علينا أن نفكر مثلهم. قائل هذه الجملة هو العميل الفيدرالي جون إي دوغلاس في كتابه مايند هانتر. عمل دوغلاس رئيساً لوحدة جرائم القتل المتسلسل في مكتب التحقيقات الفيدرالي FBI، وقد قامت الوحدة بتنفيذ فكرة بسيطة ولكنها مجنونة. إذا كنا نرغب في وقف جرائم القتل المتسلسل فعلينا أولاً أن نفهم هؤلاء المجانين. أنت اللي عملت كده، أنت اللي من أول يوم شفته وأنت بتكرهه. أنا أقتل حيوان؟ أيوة، الكره عماك وخلاك تفقد الرحمة. إيه إيش في هالميون؟ أنا معاكم هني طول الوقت. مين اللي اختفى نص ساعة عشان يروح يجيب سندوتشات مع إني قلت لك ممكن نطلب دليفري؟ دليفري؟ الله يسامحك يا عبود، حالاتي مخليكم على يوعكم هني. هجيب الدليل اللي يثبت إن أنت اللي عملت كده وهتشوف. ييبه
جرائم القتل المتسلسل لا تتم لأسباب منطقية أو مفهومة، لا تتم بدافع السرقة مثلاً، بل تتم لأسباب مجنونة. القاتل المتسلسل ملقب إعلامياً بسون أوف سام ارتكب مجموعة من أبشع جرائم القتل بحجة أن كلب الجيران كان يتحدث إليه. لهذا رأى دوغلاس أنه لا بد من إجراء مقابلات مع هؤلاء القتلة المتسلسلين، لعل ذلك يساهم في منع حدوث جرائم مشابهة مستقبلاً. وهكذا ذهب فريق من المحققين لمقابلة القتلة في محاولة لفهم دوافعهم. اعتماداً على المقابلات التي وصفها الكتاب، ظهر مسلسل مايند هانتر للنور، جامعاً بين الواقع والخيال لمجموعة من الحوادث والشخصيات الحقيقية. لا يهتم المسلسل بالجرائم ولا بمسرح الجريمة والأدلة، ولكنه يحاول حل القضايا اعتماداً على فهم الدوافع التي قام بها القتلة في قضايا أخرى. لذلك ليس لدينا أي مشاهد عنف وجريمة، بل مشاهد حوارية بين المحققين والقتلة. فريق التحقيقات في المسلسل مكون من العاملين هولدن فورد وبيل تنش. هولدن يعتمد على غريزته، بينما تنش أكثر منطقية وتشكك. تنضم إليهما لاحقاً وندي، أخصائية علم النفس التي تحاول أن تفرض على هذه المقابلات منهجاً علمياً صارماً. فريق يبدو متناقضاً ومليء بالصراعات الداخلية. كل الحوارات داخل السجون والمصحات العقلية مع القتلة مبنية على لقاءات حقيقية مسجلة، فيقوم الممثلون بمشاهدة الفيديوهات الحقيقية ومحاكاة الحوار ونبرة الصوت وحركة الجسد. فكرة الحوار مع القتلة المتسلسلين ساهمت في معرفة طريقة تفكيرهم وإلقاء القبض عليهم، مثل ما حدث في قضية القتل المتسلسل للأطفال في أتلانتا، حيث تم قتل 28 طفلاً في الفترة بين 1979 و 81. خدها حلوة انك تجمع الأدلة معانا، بس هي دي الأدلة اللي هتدينك وهتشوف. انا الغلطان اللي قاعد معاكم. ايه مش كفايه انك قتلته بالطريقه الوحشيه دي، كمان بتمثل بجثته؟ انت ايه، مجرم حرب، سيريال كيلر؟ عبود اهدى شويه على الراجل، من الصباح انت شغال فيه، حرام عليك. كفايه انت اصلا ما عندك اي دليل على اللي انت بتقوله. اسف، مش هخلي صداقتنا تاثر على الوصول للعمل الجريمه البشعه دي في سيد متولي فين؟ ما تخافش يا متولي، محدش هيقدر يهوب ناحيتك. طول ما انت جنبي فانت في امان، ودم سيد مش هيضيع هدر. الليله هنكتشف مين اللي عمل الجريمه البشعه دي. في اليابان كان عالم الأنمي بحاجة للتجديد. وسط قصص سيطرت عليها حبكات الحركة والمغامرات، نظر الكتاب والرسامون إلى إبداعات آرثر دويل وأغاثا كريستي وموريس لوبلان ليقدموا للجمهور محققين جدد. ولأن هذه القصص كانت بالأساس للفتيان، فلم يكن المحقق فيها رجلاً كبيراً. فضل صناع هذه الأعمال أن يكون الأبطال فتيان في مقتبل العمر، فشاهدنا أعمالاً مثل تريكستر وبالطبع المحقق كونان. جوشو أوياما، مبتكر شخصية المحقق كونان، كتب ما يزيد عن 1000 حلقة تلفزيونية والعديد من الأفلام. ما الذي يجعل جوشو أوياما قادراً على كتابة هذا العدد الكبير من قصص كونان المعقدة والمثيرة للذهن؟ بالتأكيد الأمر لا يعتمد فقط على الخيال. ها عبود، ما في جديد؟ انت تعرفني يا حضرتك. اخلص يا عبود، انت يعني عشان واقف هنا متنكر ومستني الكتل سيد ما هعرفك؟ طب اتكل يا عزام، اتكل عليا يا عزام، اتكل. يا عبود كيف حالك؟ هو في يا جدعان؟ مش تنكر ده؟ مش متنكر انا؟
مكتبة غوشو أوياما فيها الآلاف من الكتب في العديد من المجالات: الموسيقى، التاريخ، المجوهرات وغيرها. كل هذا يساعده في إيجاد حبكات جديدة لجرائم مختلفة. قرأ غوشو كذلك كل الأعمال البوليسية السابقة وتأثر بها. اسم كونان مأخوذ من الكاتب الإنجليزي آرثر كونان دويل، مبتكر شخصية شيرلوك هولمز. أما اسمه العائلي إيدوغاوا فهو اسم المؤلف الياباني إيدوغاوا رامبو، الذي يعتبر بمثابة الأب الروحي لروايات التحقيق البوليسي في اليابان. والمخترع الذي يساعد كونان اسمه أغاثا، وهو بالطبع اسم كاتبة روايات التحقيقات الشهيرة أغاثا كريستي. بدأت سلسلة المحقق كونان على شكل مانجا بعنوان كيس كلوزد في عام 1994، وما زالت مستمرة حتى الآن في المجلات والتلفزيون. ويتم تقديم فيلم كل سنة يكتب خصيصاً للسينما ويروي قصة لم يسبق نشرها في المانجا أو في الأنمي التلفزيوني. يقول غوشو أوياما إن النهاية موجودة في رأسه، وهو ليس في عجلة من أمره للكشف عنها طالما الجمهور مستمتع بالعمل. هذا يعني أنه بانتظارنا الكثير من الحلقات والمواسم مع المحقق كونان. قفشتك يا قاتل، انت القاتل. هو ما هو انت لو بتسوق الهبل على الشيطنة فانا اهبل اصلا ومعايا شهادة في معاملة الاطفال. عبود انت ليش جي؟ ليك عين تسأل يا حسن، يا اخويا، يا صاحبي، تقتل قط جدي بالطريقة الوحشية دي وتلبس هودي ونضارة؟ مش فاهم انا بعمل كده ليه؟ عبود شو بقول لك؟ انا قاعد معاكم هني علشان الناس المحترمة، وعلشان اثبت لك اني انا ما ذبحتهم، فاتمنى انك ما تأفور. طيب حسن، أنت ليه كنت متنكر؟ احلف لك يا ريتا اني ما ذبحتهم. قالوا للسيريال كيلر احلف، قال جالك الفرج. انا عارف انك بتكره القطط. فهمني بتكره القطط ليه؟ عندك عقدة منهم؟ جاوبني، دخلني جوه دماغك. طيب عطني دليل واحد اني انا اللي ذبحتهم. ما عندك ولا دليل يا الربع. ليش تتهموني اني انا اللي ذبحتهم؟ احساس بيقول ان انت اللي قتلتهم يا حسن. قصدي يا اللي كنت حسن ودلوقتي بقيت قاتل متسلسل للقطط. ايه رايكم يا جماعه؟ نو بادجت، رايكم شنو؟ انا فكرت فيها، قلت بما انه احنا مفلسين لكن موهوبين، احسن اسم لشركتنا يكون نو بادجت، يعني نو ميزانيه. عادي جدا ممكن نثبت للعالم انه احنا ممكن ناخذ الاوسكار ذاته بافلام ميزانيتها قليله، لانه الموضوع في الاول وفي الاخر ما موضوع قروش، الموضوع موضوع موهبه وابداع وكرياتيفيتي. طيب ممكن فكر بهدوء؟ حسن، أنت ليه كنت متخفي عنا؟ قول لها. ما هو هيك أكيد رح نشك فيك حتى لو ما عنا دليل. متولي فين؟ عم عبود لقينا القط متولي مقتول. أفلام التحقيقات تحكي عن محققين عباقرة مثل شيرلوك هولمز والمحقق كونان؟ لا،
غالبية المحققين ليسوا أبطالاً خارقين ولا يدركون حقيقة الأشياء من النظرة الأولى. على سبيل المثال، الفيلم الكوري Memories of Murder يحكي عن جريمة قتل متسلسل، قصة حقيقية حدثت في كوريا الجنوبية عام 1986 واستمرت ل5 سنوات وأكثر من 10 ضحايا، كلهم لفتيات وسيدات من أعمار مختلفة. في هذا الفيلم لا نرى محققاً فذ يمتلك الكاريزما والجاذبية، بل نرى محققاً مضغوط بهذه القضية، مجهد وشبه عاجز ولا يمتلك أي دليل. الممثل كيم سان كيونغ الذي أدى دور المحقق كان ينام عدد ساعات أقل ويأكل كميات أقل من الطعام ليبدو عليه التعب والإرهاق والضغط فعلاً. هناك أفلام أخرى اعتمدت على محققين لا يعملون رسمياً كمحققين، ولكن مجرد أشخاص عاديين يدفعهم فضولهم لفك لغز جريمة ما، مثل فيلم تيسس الذي نرى فيه جريمة قتل مسجلة على شريط فيديو تعثر عليه طالبة وصديقها المهووس بالشرائط ذات المحتوى الغريب، ومع هذا الشريط يبدأان رحلتهما في البحث عن القاتل، وطبعاً الارتجال وعدم الاحترافية يسببان لهما العديد من المشاكل. شنو اللي انت عامله يا عبود ده؟ لعلمك الجيران كلهم في العمارة اشتكوا، لا الناس عارفة تمشي شغلها ولا عارفين يمشوا المدارس. ايه الفيلم والاجواء اللي انت عاملها دي؟ محدش هيدخل ولا هيطلع غير لما أعرف مين اللي عمل الجريمة البشعة دي في سيد ومتولي. سواء كان المحققون شخصيات شديدة الذكاء أو محققين عاديين أو شخصيات عادية تبحث عن القاتل في قضية غامضة، فإنما يجمعهم هو الهوس بفك لغز الجريمة والقبض على القاتل. دقيقة ماشي وين؟ ما تبوظ لنا موقع الجريمة، ما شفت عبود عامل شنو؟ سيبه عادي، طفل رجله خفيفة، وبعدين ساعدنا كتير. تعال. يا الرابع، أنا بقول لكم الصدق. كنت متأكد إن أنت اللي عملت الجريمة دي. ليه بتعمل كده يا حسن؟ أنا قلت بقول لكم الصدق، لكن مو أنا اللي مسوي الجريمة. أنا ذيك اليوم تخفيت لأن طربخت سيارة أبوي وسويت فيها حادث، فما حبيت يمسكني ويسوي لي سالفة. قلت لكم حسن ما بيعمل هيك، مش منطقي. أمال مين اللي عمل الجريمة دي؟ انطر شوي، تعال هون. فرجيني ايدك. أنا ما قتلتهمش، والله ما قتلتهم. شو هيدا لكن؟ ما قتلتهمش، أنا بلعب معاهم من زمان وباخد بالي منهم، بس خفت لحسن عم عبود ياخدهم مني فخبيتهم عندي في الأوضة. أمال إيه الجثث دي كلها؟ دي أوضة ميتة شبههم، جبتها من الخرابة. يا مجرم. ما قتلتش حاجة والله، من الخرابة مليانة قطط ميتة. أنا آسف يا حسن. قدامي يلا عشان تجيب لي سيد ومتولي. لا، البسانات بضلون معه لأنه هو اللي اهتم فيهم. أنت كنت راميهم ومش سألان عنهم أصلاً. يا ست ده ما عارف أي حاجة أساساً، ولا عارف شكلهم عامل كيف، شاف أي كدستين افتكروا نفس الحاجة. إقطاوة ما تدخل المكتب نهائياً. مع كل فيلم تحقيقات جديد نعرف أن هناك إثارة بالغة في انتظارنا. هل سيفلت المجرم بفعلته ليحقق الجريمة الكاملة، أم سيقوم المحقق بحل اللغز وإلقاء القبض عليه؟ ومع كل فيلم نعرف أننا كجمهور سنحب شخصية المحقق ونتوحد معها ومع هوسها بالعثور على الحقيقة واجتياز كل الصعاب. أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.